عليكم ورحمة الله وبركاته. ولو أنا شوية أخوكم كيف الحياة وما أطلع إلا بحال الجو العصر، والحمد لله شكرا لله إن شاء الله مارسين عليها. أخواني الطيور شوفوا لنا أنتم شوفوا هسه يعني فرق قليل. أنا يمكن نزلت لكم تصوير، شوفوا اليوم شوفوا الشكل حلو، شكل نادر يخبر. يعني أنا هسه بعد احتمال في يومين راح آخذهن بولكة الله دا أكمش أمهن وياهن أو أمهن وأبوهن. هذني حرامات بدني إذا بقن هذا أجواء. أنا شوية راح أوخر المايه ما تخاف ترجع لهن، لأن أنتم بذاك المقطع قلت لكم تنجر. احتمال ما تعرفون كلمة تنجر، يعني تنجر بعد ما تجيها تشتم ريحة البشر. بس أنا ليش ما تمشين بدي؟ إذا تمشين بدي بعد وين ما توصل أي طير أو أكو شغلة ثانية أنا أوقف عليها. أكون الطير تعالوا إلى الصبح الفرق تلقوا ماكلته الحية، هذه نقطة ثابتة وجربوها. هذا تقول أبو مقتدى يكذب. شوفوا لكم أي طير يكون شو بس يكون صغير، يكون شو بالوكر مالته. وتعالى ثاني يوم إذا لقيت نفس المكان أنا معتب تاكل الحية. هذا شيء منتين منه. فإحنا ما لنا كل الغايبين، إذا هذين راح البقية إحنا ما راح هو يجي فترة ويهاجر، إحنا ما نعرف وين يهاجر. وأني أريد أكاثرهن أسوي محمية وأكاثرهن بالعراق، وإن شاء الله تنجح هاي المحمية مثل ما نجحت محمية الذئاب، تنجح هاي المحمية هاي الطيور الحلوة، ونحافظ عليها من الانقراض. لأن هي اعتيادي احنا كل شبابنا، وتعرفون انتم الصيد الجار اللي عندنا بالعراق ماكو داعي نسولف لكم عليه ونوضح لكم ازيد وكذا. احنا مال الصيد الجار عندنا مسألة طبيعية. فاحنا هذا هيك طيور نادرة، وان شاء الله انا بعد راح اكمش بعد هواي مكانات اندليت بس مو افراغ كبار. ليش ما اكمش هسه؟ اقدر الليله اجيب لكم زوج، بس اعتيادي عندنا افراغ مثل ذني وراح يبقن بالجزيره، وهاي درجه الحراره 50 وفوق ال50 راح يموتن. من سببهن؟ سببهن مقتدى الصياد. فاني ما احب هي السوالف. اني احتمال موجود هذا بسوق الغزل، بس انا قلت لكم اني ما اشيل اربي الا كم شبيدي. فالحمد لله والشكر اخواني الاعزاء. احنا ما لنا كل الغايه بيها يشهد رب عليه. احنا نريد نكاثر هذا الطير الحلو، نخليه يتكاثر بالعراق. واي طير يجي غريب من غير مكان احنا باستطاعتنا ويمكن كل ما نملك من جهودنا ان نكوش هذا الطير او هذا الحيوان الغريب ونخليه بالمحميات، حتى نكثر النوعيات بالعراق. اذا ما كانت الطيور او حاشاكم حيوانات خليها تكثر بالعراق، ونخليها تعايش اجواء العراق. شلون احنا هسه محبوسين حمس من الحر، خليهم وين ينحبسون. بس احنا لا بينكم راح ناخذهم بالبيت احسن تكييف احتيادي على حسب الطبيعه مالتهم. واكو مرات انا شفت مقاطع مال فيديو يقول حيوانات غريبه دخلت العراق وهو ابيض. لاني صحيح انا ما اقول لكم لاني مو مهاجرات، اكو حيوان مهاجر يجي ويرجع، واكو حيوان حشاكم انتم حشا سامعين. اكو مرات اليوم اني جبت كنت فد بعد كنت طالع المانيا او كنت طالع الايران او طالع الغير محافظه، ولقيت قطه او لقيت فد واوي لون ابيض، وراح اجيبه راح ما يخلوني ادخل بالحدود الا كتاب. ومرات تدخل انت بس شنو تدخل هذا الحيوان وياك حشا سامع، بس راح تهمله وتعوفه. من راح تعوفه حبايب قلبي؟ هذا راح وين يروح يشرد، لان الف اي واحد يصيح له يجي عليه. فهذا مو مهاجر ولا غريب داخل، هذا اربه مربينه وجايبينه مشترينه. وانتم شايفين بسوق الغزل. انا ماكو داعي على ما قالوا اهلنا اجيب وانضد عليكم. انا بالعكس انا اللي اعرفها اسولفها، واللي ما اعرفها ما اسولفها. الحمد لله والشكر، والناس هم تعرف طبعي.
واحنا والله العظيم ما لنا كل غايه بها، غايتنا نكثر الطيور الحلوه، الحيوانات الحلوه نكثرهن بالعراق، بدال ما نكمش بندقيتنا ونضرب هذا الحيوان. والله هذا الحيوان كلاله نعجه او كلاله طلي وانا اجيب بندقيتي واضربه، او هذا الطير اجى اكله فد عودين من الزرع مالتي واجيب الكسريه واضربه. طبعا على الحق احد من السيف. والبطل لو يجيبون دبابات ما نجر على البطل. بس اخواني الاعزاء حبايب قلبي، انا اللي ارجو منكم مثل هيش طيور جايه غريبه وحيوانات غريبه اهتموا بها، اهتموا بها ببيوتكم، اهتموا بها طبعا حتى حلوه واحتمال بها رزق وبها بركه احنا ما نعرفها. الله سبحانه وتعالى ما خلق شيء عبث. بده يجيك واحد يقول لك يابا صحيح الضبح هو انثى وهو ذكر، وانا كل شكلاوات. والله سبحانه يقول وجعلنا من كل شيء ذكرا وانثى، مو ابو مقتدى يقولها، الله اللي قال وجعلنا من كل شيء ذكرا وانثى، ما قال الضبح هو انثى وذكر، هو كان قالوا شخص بعض الحيوانات. واخوانا انا ما اريد اطول عليكم والوقت احتمال ما يسمح لنا لانه ورانا طريق، والحمد لله والشكر. احنا عندنا حكيناهن اللي يريد يشتريهن ويخليهن بجيبه خليه على راسي، واللي يريد يشمرهن بالقاع يسمح لي يشمرهن بالقاع هم نخليه على راسنا. الانسان مو انا حاسبه، الله سبحانه وتعالى هو اللي يحاسب، مو ابو مقتدى يحاسب ولا غير ابو مقتدى، الله يحاسب. هذا صح وهذا الغلط، هذا ميزان وتوزن صدقات من الكلمات مثل ما قالوا. وتحياتي لكم واشكر كل انسان طيب، واشكركم على التعليقات الحلوه وعلى المتابعه، وانا اعتذر منكم مره ثانيه وثالثه، اقول لكم صحيح انا قاطع بيكم، بس ان شاء الله بين كل اسبوع اقل اسبوع انا راح انزل لكم مقطع تستفادون منه وينير رضاكم ان شاء الله. وتحياتي لكم كل انحاء العالم بدون استثناء، اخوكم وخادمكم ابو مقتدى الصياد.